السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غادي نكملو في السلسلة ديالنا ديال لي ديماراج. كما شفنا في الديماراج اللي فات هو درنا ديماراج ديريكت. ربما ما غاديش نديروهم بالترتيب، يعني غادي نحاولو نديرو لي ديماراج اللي هما مطلوبين بزاف ولا اللي كيتخدمو بزاف واللي فيهم صعوبة. اليوم غادي نخدمو على ديماراج ايطوال تريونغل اللي هو واحد الديماراج اللي مطلوب بزاف وكيدير بزاف. نبداو بالديماراج، وكيف ما قلنا كل واحد يعني بطريقة باش كيخدم، ولكن انا شخصيا كنفضل من نطبق يعني لا شيما ديال لا بويسونس باش انه كيبان لك ديك الساعات شنو كدير في الكوموند. يعني كل واحد كيفاش كيخدم، هذه هي الطريقة ديالي. نبداو بلا السورس كيف ديما الكتريك سورس. غادي ناخدو 380 ديالنا سورس، فوالا ناخدو 380. هذه ديال يعني ديال لا بويسونس، هاد الموطاسيون، هاد الموطاسيون ديال الكوموند. الا بغيتو مثلا يمكن لكم تاخدو هاد يعني لا سورس نيت من هنايا. الا درتو مثلا تاخدو مثلا هاد لا سورس هادي ديرو فيها تريفازي بلس نوتر، مثلا تاخدو بحال هادي اللي فيها تريفازي بلس نوتر، تاخدو مثلا هادي وتحطوها هنايا، تاخدو تريفازي هنايا، وهاد دو فاز هادو تاخدو مثلا فاز هنايا والنوتر تاخدو من نفس لا لين. ولكن انا كنفضل نفرقهم باش انه يبان لكم اش كديرو. نبداو ب لا سيكوريتي، نديرو سورس بروتيكسيون، ناخدو ديسجونكتور تريفازي تا هو ديفيرونس تريفازي. هذا الديفيرونسيال كنفضل ناخدو هذا حسن، هذا الديفيرونسيال. دونك ناخدو هذا، نديرو لي كونتاكتور ديالنا، نخدمو على لي كونتاكتور. خاصنا لي كونتاكت تكونو ترفازي، ها هما الكونتاكتور الاولاني ها هو. ناخدو الكونتاكتور الثاني، كيف ما كنعرفو هو التريونغل يعني كيكون فيه 3 ديال لي كونتاكتور. نهبطو شوية باش تسهل علينا الطريقة ديال البرونشمون. ناخدو الكونتاكتور الثالث، هكذا. دابا خصنا الرولي تيرميك. الرولي تيرميك بطبيعة الحال غادي ناخدو غير وحدة، مغاديش ناخدو 3. الرولي تيرميك هادي خصها حتى هي الكونتاكت ديال يعني لي كونتاكت ماشي البوبين، كونتاكت ديال التريفازي. دابا غادي خصنا لي موتور سورس تيرميك، موتور ديال تريفازي مونوفازي كونتيني. هاو موتور تريفازي. دونك خصنا موتور ديال يعني يكون فيه تريفازي. هذا هو الموتور ديالنا باش غادي نخدمو، اللي يكون فيه يعني 6 ديال لي بورن. بالنسبة لإطوال تريونغل كيكونو 6 ديال لي بورن، هادو هما لي بورن ديال لالين، وهاد لي بورن هما ديال إطوال تريونغل يعني كتشانتيهم هنا. هاد الشانت كتكون هنايا. دونك غادي نخدمو دابا الطريقة ديال الكابلاج ساهلة بطبيعة الحال. كتجر الخيط من هنايا
كتبرونشيه ديريكت، يعني كتهز وكطلق حتى كتبان لك ديك البلوس، كتبان لك البلوس كتورك كتهبط كطلق. دابا درنا الكونتاكت ديال لا لين، قليل دابا الكونتاكت ديال الاطوال تريونغل. هاد لي كونتاكت هادو كنعرفو اطوال يعني كيكون مشانتي بحال هكا، نعدم شويه باش يبان لينا بحال هكا. اطوال كيكون مشانتي من الفوق، كيكون يعني مشانتي مع تريونغل من التحت. بحال هكا. ها كان في الاول كنسبقو كنشانتيو اطوال تريونغل من الفوق، وكنشانتيو يعني كنشانتيو اطوال من الفوق وكنشانتيو اطوال مع تريونغل من التحت. ولكن غادي يكون ناخدو تقريبا الترتيب ديال لي فاز باش من يعني غير باش يبقى نكونو واضحين ويبان لينا يعني شنو كنديرو. كنخدمو على نفس الترتيب ديال لي فاز. كناخدو الفوق يعني كنخدمو بلي فاز هنايا. المهم هنا ماشي مشكل، الا واخا قلبتيهم ماشي مشكل. كيكون عندنا الاشكال هنايا يعني نفس الطريقه ديال لي فاز اللي درنا هنايا خاص نخدمو عليها في التحت. مثلا حنا غادي ناخدو الفاز الاولانيه، الفاز الثانيه، الفاز الثالثه. والترتيب ديال لي فاز غادي نخدمو على نفس الترتيب في التحت باش ما نبقاوش مشكله. هنايا غادي ناخدو الفاز الاولاني هو هذا، لافاز الاولاني الان شتها الان هنايا فين مشات لي بورن الثالثه من الكونتاكتور. دونك غادي ناخدو لافاز من هنايا وغادي نديوها لهنايا، يعني تكون نفس لا لين. مثلا الا دخلنا هي جينا من لا لين الاولانيه دزت من هنايا تسدد الكونتاكت هادي كتجي كترجع لا لين الاولانيه باش ما نوقعوش يعني في مشاكل من بعد. غادي ناخدو لافاز الثانيه اللي هي هادي، كناخدوها من هنايا كندخلوها هنا، نهبطو هادي شويه باش تبان لينا اش كنديرو. غادي نخدمو على دابا لافاز الثالثه نفس الشيء. كما كتشوفو دابا سالينا من لا بويسونس، خلينا ندوزو لاليمونطاسيون. لا بويسونس صافي سالينا من لا بويسونس. كناخدو لا لين ديسجونكتور لي كونتاكتور ديال كائم ان، كونتاكتور كائم دو، كونتاكتور كائم تروا. هادي دابا ندوزو نخدمو على الكوموند، ندوزو نخدمو على الكوموند. نستخدمو على كوموند. غادي نبداو باش غادي نبداو بلي بوطون بوسوار و لي رولي تيرميك يعني اول حاجه غادي نديرو هي بطبيعة الحال لا بروتيكسيون. غادي ناخدو واحد لي ديسجونكتور انيبولير بروتيكسيون تريبولار ديسجونكتور. كنديرو هاد الكونتاكت ديال الرولي تيرميك، غادي ناخدو الكونتاكت ديال الرولي تيرميك تاع فيرمي 95 من بعد غادي ناخدو البوطون بوسوار، ناخدو واحد البوطون بوسوار فيرمي.
ثم بوطون بوسوار اوفير. بس علينا لي بوطون بوسوار، يعني باش انا نكملو الحاجة هادي شوية باش يبان لينا اش كنديرو. بحال هكا. دابا سالينا لي بوطون بوسوار، يعني دابا غادي ندوزو لي كونتاكت، غادي نهزو باش يبان لينا، يعني ناخدو لي موبين ولا لي كونتاكتور. كما قلنا قبيله خصنا يعني نخدمو على ديال 220 لان عندنا حنا 220. دونك غادي ناخدو لا بوبين ديال 220 كائم ان هنايا، ثم ناخدو كائم دو ديال تريونغل، ثم إطوال. عندنا كيف ما كنشوفو عندنا دابا 3 ديال لي بوبين. الكونتاكتور الاولاني ها هو كائم 1، كائم 2 ها هو، كائم 3 ها هو. شنو دابا خصنا؟ خصنا دابا نخدمو على، خصنا نهبطو شوية باش نقربو. هكذا. دابا غادي ناخدو نديرو المانتيان لهاد الكونتاكت هذا ديال لا لين. ناخدو واحد الكونتاكت كونتاكت اوفير، هذا الكونتاكت اوفير. الكونتاكت اوفير خصنا نبدلو ليه السمية باش يولي الكونتاكت ديال كائم ان، باش يبقى يشد لينا المانتيان. دونك غادي نوركو هنايا، اللي نجيو للنوم لهنايا غادي نبدلو الاس لكائم ان، ولا يمكن لك تبدل يعني واش كائم ان كائم دو كائم تروا، حنا غادي نبقاو نخليو في كائم ان، او تغيرت السمية ديالو لكائم ان. دابا غادي خصنا نديرو يعني كيف كنعرفو يعني إطوال تريون كيخدم ب لي رولي تومبوريزي. دونك غادي تكون عندنا واحد التومبوريزي ديال كائم ان، وغتكون عندنا واحد التومبوريزي ديال كائم دو. ولا غادي نخدمو حنايا في، يعني عندنا طرق بزاف أنه باش دير هاد الديماراج ديال إطوال تريونغل. حنا غادي نخدمو بالطريقة كيف قلت لكم، الطريقة السهلة. دونك غادي نخدمو بالطريقة السهلة اللي هي غادي نخدمو حنا بطومبوريزي وحدة، واحد لو طومبوريزي غادي تكون لو طومبوريزي في كائم ان. دونك غادي نجيو نقلبو على طومبوريزي l'unité avec la distance 3. طبعا غادي ناخدو الكونتاكت تومبوريزي. كونتاكت تومبوريزي دابا غادي ناخدو لي كونتاكت تومبوريزي، غادي ناخدو الاوفير والفيرمي. غادي ناخدو الاوفير غادي نديروه الفيرمي، غادي نديروه الإطوال لأنه أول حاجة بغينا هي تخدم لينا الإطوال. الإطوال هو كائن تروا بطبيعة الحال. و الأوفير غادي ناخدو تومبوريزي أوفير، غادي نديروه التريونغل لأنه التريونغل مبيناش يخدم حتى دوز واحد لوطون، حتى كيدوز واحد لوطون عاد نخدموه. دونك غادي نبدو هادي شوية باش خلينا نديرو لي كونتاكت ديال الفروياج. هنايا غادي خصنا دابا نخدمو يعني كيف ما قلنا الكونتاكت الفيرمي غادي يخدم الإطوال، والأوفير غادي يخدم التريونغل. حنا غادي تكون عندنا واحد الإشكال أنه إلا خدمو مثلا هاد الجوج ديال لي بوبين، دونك غتسدو لينا هاد الجوج هادو، غادي يدير لينا كور سيركوي. حنا مبغيناش يدير لينا كور سيركوي، دونك غادي نديرو واحد الفروياج باش واحد في هادو لا غيتسد، إلا تسد هذا ميتسدش هذا، وإلا تسد هذا ميتسدش هذا. دونك ديما كيكون واحد الفروياج بيناتهم.
غادي نديرو هاد الفرويج هذا بلي كونتاكت، غادي ناخدو دو كونتاكت ان اف. دونك غادي ناخدو واحد الكونتاكت هنايا، واحد الكونتاكت اخر نديرو هنايا. دو كونتاكت غادي نسميوه مثلا عفوا غادي نسميوه كام 3، كام 3 ديال هذا. دونك الا خدم هذا كيتحل هذا باش ميدوزش الضو لكائم 2. وغادي نزيدو هاد الكونتاكت هذا تا هو نديرو ليه نفس الطريقه، غادي نحولو لكائم 2. هنا غادي نديرو فيه كائم 2 كائم 2 باش ملي غيخدم هاد الكونتاكت هذا خاصو يتحل. علاش؟ باش انه ميدوزش الضو لهذا. كيف ما قلنا واحد الفروياج كيخدم يا هذا يا هذا. كانت بانت لي انا واحد الفروياج حيت الفيرسيون الجديده هذه ما كنخدمش بها بزاف. كان بان لي واحد الفروياج هنايا وانا مبقيتش عاقل فين كان. المهم تنشوف نلقاه تاني. كاين واحد الطريقه، يعني واحد الفروياج كتحطو هنايا كاين. معليش غادي نخدمو ديريكت. دونك هذا نبداو من هنايا باش متلفوش. غادي ندوزو لافاز من لا لين ديسجونكتور ثم لو رولي تيرميك. رولي تيرميك البوطون بوسوار اري، بوطون بوسوار اري البوطون مارش. وندوزو واحد لافاز المانتيان. دونك غادي نديرو واحد لاشان تحت لي كونتاكت بجوج. غادي نحاولو نطلعو هذا شويه. دونك غادي نكملو الشان ديالنا بحال هكا. تنكملو الكابلاج ديالنا. نديرو واحد التيست باش نسيو. ثم ديال لالين بطبيعة الحال غادي ندوزو ديريكت. هنا كاين واحد البروياج كملو هادي مدرتش، ربما حنا سالينا. عندنا واحد الاشكال هنايا، خاصنا نحاولو نهبطو هادي شويه. هكذا. دونك دابا حنا غنديرو واحد التيست. ولكن خاصنا نهبطو هذا شويه باش يبان لينا الحساب. دابا بعد ما سالينا من يعني لا بويسونس الكوموند، ندير واحد التيست باش نشوفو نتاكدو ما كاينش شي خلل ولا ما كاينش شي ايرور. كنجيو نضغطو على هاد الزر هذا اللي فوق باش نديرو سيمولاسيون. كما كتشوفو دابا لافاز، يعني لي فاز تري فاز يحدهم فوق الديجونكتور، وهنا لافاز فوق الديجونكتور والنوتر راه مشات لابوبين، لان الديجونكتور مازال ما وركناش عليه. نجيو هنا نوركو على الديجونكتور على فاز دازت اللي فوق لي كونتاكتور. كنجيو عاوتاني هنا كنوركو على الديجونكتور، كتدوز لافاز حتى البوطون بوسوار كتحبس اوفر. باش اننا نخدمو هاد الديماراج هذا خصنا نوركو على بوطون بوسوار مارش. كنوركو على بوطون بوسوار لو ريسيبتور ام اي سيرشارج. هو عطانا واحد الايرور هنايا، لو ريسيبتور ام اي سيرشارج. قالك الموتور سيرشارج. دونك خصنا نشوفو المشكل مناش. شوف هاد المشكل ديال ام كنحبسو السيمولاسيون هنايا، كنجيبو ام الموتور
نتوما كيما تشوفوا لاتونسيون عندنا مشكل في لاتونسيون 220. نورمالمون دايرة 380. دوك راه عندنا واحد المشكل في هاد الموتور هذا هنا، حيت هنا كيعطيك جميع لي ديتاي. شوف ملي كنوريكو على شي كومبوزو مثلا كيعطيك لي ديتاي ديالو، هو ديال الموتور. ملي كنوريكو على الموتور كيعطينا لي ديتاي ديال الموتور. هنا عندك لا طونسيون، لا بويسونس، لو فاكتور دو بويسونس و الغوندمون. دونك حنا غادي نسحب هاد الموتور هذا. شوفو شي موتور تريفازي. ايرو حتى عندنا مشكل في الموتور. دونك نجربو هاد الموتور هذا 400 فولت. مزيان. الطونسيون راه مزيان ديال هذا كيفما قلنا انستالاسيون. الفاز الأول عندي خطأ، دونك نحيد هذا. الفاز التالتة هنايا. واخا ندير دابا واحد سيمولاسيون نشوفو شنو كاين، شوف واش يعطينا نفس الايرور ولا لا. ندورو على ديجونكتور بوطون مارش. دونك راه خدم دابا مزيان كيفما كتشوفو. شتي راه ملي عندنا الايرور عطانا ايرور، قال لينا ديريكت سيرشارج. حنا نعاودو كيف قلنا كندورك على ديجونكتور، نديرو واحد السيمولاسيون. كنوريكو على ديجونكتور ديال تريفازي باش دوز لاليمونطاسيون. كنوريكو على ديجونكتور ديال الكوموند. كيبقى لنا هنايا نوريكو على بوطون مارش، يعني ايطوال تريونغل خاص يخدم لينا كونتاكت ديال ايطوال ديال لا لين، الكونتاكت ديال لا لين اللي فيه التومبوريزي ديال ايطوال و تريونغل. دونك ملي كنوريكو على بوطون بوسوا خاص يخدم لينا واحد، يعني خاص يخدم لينا هاد لابوبين هادي وهاد لابوبين في دقة وحدة. كتسنى واحد لو طون على حساب لو طون حنا اللي درنا في اللي ريغلينا. ملي كيدوز داك لو طون خاص تحل هذا وتسد هذا. دونك طفى هاد لابوبين هادي وغادي تخدم، يعني غادي تشعل لينا هاد لابوبين هادي. ندير واحد. دونك نوريكو على بوطون مارش. كيف ما كنشوفو ليطوال ولا لين خدمات. دابا ايطوال يعني دابا تريونغل ولا لين، راه الموتور يعني خدام راه مزيان، ما عندنا حتى مشكلة. الشارج، لا الشارج ديال الموتور كتبان لينا هنايا. دونك 70%، 8%. دونك راه دابا الموتور راه خدام مزيان، يعني داكشي اللي درنا راه مزيان. دابا تبقى لينا نخدمو لابارتي ديال لي فوايون، حيت كيكون عندنا مشكل في هاد لي فوايون هادو. دونك غادي نخدمو لي فوايون وغادي نرجعو ليكم. نمشيو لي فوايون، لي لامب، لي فوايون لامب ديال 220. ناخدو مثلا، يمكن لك تاخد بولا ولا ناخدو حنا 3 كومبلي. حيت هنايا كيمكن لك يعني وحدة ديال 220 كتاخدها هكا كتحطها، ولا تاخد 3 كومبلي. يعني شوف الا خدينا هادي اللي فيها 3 كومبلي شنو فيها الشحن. دونك لا منخدموش حنا بهادي، هادي كتعطيك يعني نفس السمية. دونك غادي نخدمو حنايا الفايون التالتة. غادي ندير واحد لافايون ديال ايطوال، وحدة ديال تريونغل، وواحد الفايون غادي نديروها ديال سورشارج، مثلا ديال ديفو تيرميك. دونك نشانتيو من النوتر.
مزيان. غادي ناخدو دابا لي كونتاكت باش هادي يتأكسبتو لينا. نفترض ان هادي ديال تريونغل، هادي هي ديال تريونغل، هادي ديال ايطوال، وهادي غادي نفترض انها ديال ديفو يعني تيرميك. بعدا شويه باش نبانو واحد الفرق. غادي ناخدو لي كونتاكت، ناخدو دو كونتاكت اوفر، كونتاكت اوفر، كونتاكت اوفر. هادو هما لي كونتاكت لي كيكونو فوق على حسب كيسميوهم لوكسيليير، اللي كيتركبو فوق الكونتاكتور. دونك خصنا واحد الكونتاكت ديال الرولي تيرميك. ناخدو شوفو الرولي تيرميك كونتاكت اوفر. دونك خصنا واحد الكونتاكت اوفر ديال الرولي تيرميك. مزيان، نديرو الكابلاج ديالهم. كذا كما كنشوفو هادو يعني هاد لي فويون هادو تا غيخدمو لينا ملي نوركو على بوطون بوسفور. دونك ماشي مشكل اننا ناخدو ليهم من هنايا ولا ناخدو ليهم من هنايا، لانه اصلا مغاديش يعني تخدمو هاد لي فويون هادو تا كيخدمو شي كونتاكتور من هنا. معندناش اشكال سواء خديتي ليهم من هنايا اولا خديتيهم من الفوق اولا دوزنا ليهم لافاز ديالهم بوحدها من الديجونكتور. غيكون عندنا الاشكال فهاد ديال يعني الرولي تيرميك. هذا كيكون كيف ما شفنا هنايا، هادو راه كيكونوا وحده بعضياتهم 95 96 97 98. دونك نفترض بلي ان هذا هو كيكون حدا هذا، يعني هذا ما خصناش ناخدو ليه لافاز من هنا. خدينا ليه لافاز من هنا راه مغاديش يدير خدمتو. دونك نفترض ان هذا ناخدو ليه لافاز ديالو من هنايا ديريكت، اولا باش من يعني باش ما تلفوش وما تغلطوش جيبوا هذا الكونتاكت حدا خو هكا. عفوا هو هنايا حدا خو. دونك هادو راه كيكون حدا بعضياتهم في الرولي تيرميك 95 96 97 98. وغادي ناخدو ليه لافاز من فوق من هذا. دونك راه كنديرو لاشنت بيناتهم كيبقى بحال هكا. دونك دابا خصنا نبدلو السميات. كيف ما عرف هاد الفويون هادي غادي تكون قلنا ديال تريونغل. دونك تريونغل ملي غيخدمو كتشالينا يعني الكونتاكت كام دو. دونك هاد لافويون هادي خصنا نسميوها اولا هاد الكونتاكت نسميوه كام دو. نحيدو هاد اس هادي نردوها كام، ندير ليها كام دو. مزيان، هادي نسميوها حتى هي كام تروا، كام تروا لان ديال ايطوال اش ان. لا فويون بلاش نخليو يعني اسماءهم هادوك اش ان اش دو اش تروا. دابا ندير واحد السيمولاسيون باش نتاكدو بلي انه ملي تشعل لينا ملي تخدم هاد لابوبين هادي خاص تخدم مع لا فويون ديالها، وملي تخدم هادي تشعل مع لا فويون ديالها. ملي يكون عندنا مثلا ديفو ديال سيرشارج تشعل لينا هاد لا فويون هادي. دونك نديرو هكا ستو ديجونكتور، نديرو بوطون مارش هكا. شتي لي فويون دابا خدمت الفويون ديال ايطوال مع ايطوال، دابا خدمت تريونغل مع تريونغل. دونك لحد الان راه مزيان. دابا هذا هو السيستيم ديال لي فويون. كتبقى لينا هادي ديال السيرشارج. هادي يعني كيكونوا نفس. دونك عندنا هنا واحد الاشكال هنا، خاصنا غير نبدلو الاسم ديال اف جوج نردوه اف ان. ملي كيتحل هاد الكونتاكت هذا كيتسد هذا. نديرو واحد نديرو واحد التجربه حنايا. هذا خاصو يخدم تحول الاف دو لانه اف ان اف ان اف ان تا هو خاصو اف ان. دونك نديرو اف ان. نفترضو انه لي ديجونكتور مثلا خدو لينا هو هذاك مزيان. نفترضو ان هذا عندنا ديفو تيرميك هنا. واش نديرو باش نديرو واحد شي ديفو تيرميك دونك راه ملي كيتحل لينا هذا ملي كيكون ديفو تيرميك كيتحل هذا وكيتسد هذا كتشعل ليك الفويون كيبين لك بلي راه كاين ديفو تيرميك.